Bonjour. دارا مش هون. بعرف. ومسيو مهيب مش هون. ايه بيقربوا بعضهم؟ كيف يعني؟ دارا مش هون، مهيب مش هون. فهمت النكتة؟ يعني اثنيناتهم عائلتهم من بيت حليا. No عيب، نحن قاصدينك. إلي؟ Oui. خير إن شاء الله. دارا قالنا إنه حضرتك بتبصري بالورق. أنا؟ Oui، على ال ordinateur. أنت بتعرفي ليش بيسموه ordinateur؟ ما تجاوبي، لا ما بتعرفي، بس أنا راح أقول لك، لأنه بفز من موضوع لموضوع مثل القرد يلي مركبين له موتور. بعرف هذه ما حدا سبقني عليها. فهمت كيف؟ قرد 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 قرد. هذا قرد وموتور. تقدر تحل عني، بدي كفي شغلي. انه انت عم تشتغلي؟ شغلك مقتل بعضه. عم تبصري؟ الي؟ الي. مغرومة؟ شو بخصك؟ مغرومة مغرومة، أنا بعرف. وبعرف بمين. بمين؟ كنت مع دارا لما قال له انه لمح لك وانت عملتي حالك no يفهم، هيدي بالهندي، وطلطميس هيدي بالعربي. مين قال عني طلطميس؟ دارا قال له انا ضليت الا فرمي كويس، فرمي شاب قلبه طيب، فرمي هو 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 هو، بس انت عملتي حالك طلطميس. هو قال له هيك لفرمي؟ شفتي؟ عرفت مين. قلت لك مغرومة. يما لا، بحالتك مش مغرومة، مفرومة. فهمت النكتة؟ خلص يا هلا، بس يرجع دارا بدبره. مش راجع هلا. وينه؟ مع فرمي. صحيح؟ وين؟ كيف ورد وجهك لا. دارا كل نهار جمعة بياخد درس عند استاذ كمال، وفرمي بيروح معه. وبيتعلم كمان؟ دارا بيتعلم، فرمي بيتضيف وبيتسلى. بتقلي وين بيته لاستاذ كمال؟ بنسير وباخدك اذا بدك. لا انا بدي اروح وحدي. انت اذا بدك تخدمني قيد لي العنوان على ورقة واقعد رد على التليفونات وقيد لي مين بتلفن. استاذ مهيب مش راجع اليوم على المكتب. رايحة تعترفي له؟ رايحة افك له رقبته لدارا بالاول لانه قال عني طلطميس. ايه وبعدين؟ قيدت العنوان. يلا شايفيني؟ ما تفل قبل ما ارجع. سكرتير صابر. يلا نخلط ومنفت. بس لا، ورق بلا تمام مش مزبوط. الو.